single day. I'm gonna make something great. That's my. السلام عليكم البنات. اليوم فيديو جديد نقدم لكم واحد الكيكة رائعة خطيرة في المذاق. كيكة المول العجيب. غادي نديرو واحد 3 بيضات مع كاس ديال السكر. كيكة سهلة بمقادير بسيطة. غنزيد معاهم واحد شويه ديال قشور الحامض اللي صايبنا في الفيديو اللي قبل، وغادي نطلع كل شيء مزيان. من بعد غادي نزيدو كاس ديال الزيت، كاس ديال عصير الليمون التشين، وغادي نزيدو 3 ديال الكيسان ديال الدقيق ديال الفرينه مع 3 ديال الخمارات ديال الحلوى باش تجي الحلوى طالعه. هنا زدت شويه ديال الفيرميسيل الكحله باش للتزيين. وغنزيدو واحد المعلقه ديال الخل باش الكيكه تجي هشيشه. غنجيبو المول كما قلت لكم، داك المول العجيب اللي كيكون خاوي من الوسط هكذا. دهناه بالزبده، رشينا عليه شويه ديال الفرينه باش ما يتلصق ليناش، وغندخلوها الفران طيب واحد 30 دقيقه على 180 درجه. من بعد ما طابت غادي ندوزو للكريمه. درنا هنايا نص يطرو ديال الحليب، ودرت فيه زدت انايا واحد الالزه ديال البرتقال كتعطي واحد النكهه زوينه، والسكر على حسب الذوق، واحد 2 معالق كبار، و2 معالق كبار ديال كريم باتيسيير هذه اللي كتكون بنكهه الحامض. هاد الكريم كتجي رائعه. غادي نديروها على البوطه حتى تعقد، وغنزينو بها هذاك الوسط ديال الكيكه كما راكم تشوفوا. وغادي نخليها تبرد،
ومن بعد زينتها هكذا بالشرائح نتاع البرتقال وشويه ديال الشكلاط. كنشكر صاحبتي بسمة اللي وقفات على هاد الكيكه، هي اللي صاوبتها. وكنتمنى هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. بسلامة عليكم. ماما